جزائري أيضا، أظنه أيضا من منطقة سعيدة، أعطاني اسمه الملحق الثقافي الفلسطيني في السفارة الفلسطينية. قال لي داره مجاورة للحائط، حائط البراق. هذا الجزائري يملك من حائط البراق 75 مترا. هذا حائط المبكى الذي يبكوا ويندبوا وجههم قدامهم هذا اليهود عليهم لعنة الله. هذا وقفية جزائرية نتاعنا اللي بناه سيدي بومدين الغوث. تخيلوا أن هذه الأوقاف عمقه 25 متر، لأن الدار تاع هذا الجزائري المجاورة لحائط المبكى الآن وحائط البراق أصلا عمقه 25 متر وطوله 75 متر، يملكها جزائري تاعنا. الشيخ محفوظ محنح الله يرحمه قال لهم ردوا لنا السور.